بسم الله الرحمن الرحيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الجليل الجبار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الواحد القهار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد مواج البحور. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد لمح العيون. اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله والله أكبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله العظيم الحليم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله رب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الجليل الجبار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله العزيز الغفار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الواحد القهار. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا حول ولا قوة إلا بالله. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله الملك الحق المبين. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد مواج البحور. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، لا إله إلا الله عدد الحجر
الشجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد مواج البحور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد مواج البحور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم
يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد مواج البحور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد مواج البحور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله والله أكبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العظيم الحليم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله رب العرش الكريم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الجليل الجبار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله العزيز الغفار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الواحد القهار يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله محمد رسول الله يا حي يا قيوم
برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله الملك الحق المبين يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشوك والشجر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله ورحمته خير مما يجمعون يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد مواد البحور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الليالي والدهور يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الشعر والوبر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد الحجر والمدر يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث لا إله إلا الله عدد لمح العيون اللهم ارزقني من فضلك الواسع الحلال الطيب رزقا حلالا طيبا بلاغا للدنيا والآخرة اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك